بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فحياكم الله في هذا المجلس المتجدد من مجالس شرح متن الآج الرومية والتعليق على شرحها للشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله في شرحه التحفة السنية بشرح المقدمة الآج الرومية. وهذا هو المجلس الثاني من مجالس هذا الشرح المبارك، وكنا قد فرغنا من الكلام على بعض المقدمات المهمة والمبادئ التي يبدأ بها في كل علم عادة، ومنها المبادئ العشرة، وإن كانت بشيء من البسط في الشرح الأول، لكن أعدناها هنا لأن الشارح رحمه الله بدأ الكلام بها. كذلك تكلمنا عن أقسام الكلمة وعلامات كل قسم، ثم بعد ذلك سيشرع المؤلف رحمه الله في بعض المباحث أو في الأنواع الأخرى بعد أن فرغ من أنواع الكلام والأجزاء التي يتركب منها. فانتهينا من هذه المقدمات، وبعون الله نبدأ من قوله علامات الاسم. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: علامات الاسم. قال: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. نعم. والمصنف رحمه الله بعد أن ذكر الأجزاء التي يتركب منها الكلام، وهي الاسم والفعل والحرف، وقلنا إن هذه القسمة الثلاثية التي لا رابع لها من أقسام الكلام، وأن من قال بأن اسم الفعل قسم رابع قد خرق الإجماع ولا يعضده الدليل. شرع المؤلف أو أخذ يبين كل واحدة منها من هذه الأقسام، أو أخذ يبين كل واحد من هذه الأقسام، وأيضا يذكر ما يعرف به كل نوع وكل قسم. فبدأ بعلامات الاسم، لأنه كما يقال الاسم أقوى وأشرف من الفعل، هكذا يقال، وإن كان بعض أهل العلم يتحفظ على مثل هذه الإطلاقات، لكن الاسم له شرف يعني يتميز به عن قسيميه الفعل والحرف. نعم. قال الشارح رحمه الله: وأقول للاسم علامات يتميز عن أخوي الفعل والحرف بوجود واحدة منها أو قبولها. وقد ذكر رحمه الله من هذه العلامات 4 علامات، وهي الخفض والتنوين ودخول الألف واللام ودخول حرف من حروف الخفض. نعم. الشارح رحمه الله يفسر مراد المصنف بأنه قصد أن الاسم يتميز عن الفعل بعلامات تجعلنا نميز الاسم عن الفعل، وهذه العلامات علامات وجودية في الاسم وفي الفعل، وأما الحرف فعلامته عدمية كما سترى إن شاء الله. وذكر أن الاسم يتميز إما بوجود واحدة من هذه العلامات أو بأنه يقبلها، وليس شرطا أن تكون مجتمعة، فقد يقبل بعضها ولا يقبل. أو وجدت في الكلمة علامة من هذه العلامات فهي اسم، وليس شرطا أن تكون مجتمعة،
ليس شرطا أن تكون مجتمعة. وتلاحظ أن المصنف رحمه الله قال الاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، جعل الخفض علامة وجعل حروف الخفض علامة، لأن الخفض لا يكون بالحروف فقط، وإنما يكون بحروف الجر، ويكون بالإضافة، ويكون بالتبعية. قد يكون الاسم مجرورا بحرف الجر، تقول مثلا سلمت على الرجل، أو قرأت في الكتاب، فالكتاب والرجل اسم لقبولهما حرفي الجر على وفي. وقد يكون الجر بالإضافة، تقول هذا كتاب الله، أو هذا قلم الأستاذ مثلا. فاسم الله العظيم في المثال الأول والأستاذ في المثال الثاني جاءت مجرورة، والعامل فيها هو الإضافة. وقد يكون بالتبعية، فتقول هذا قلم الأستاذ والطالب، فالطالب هنا كان العامل في جرها هو التبعية، وهو العطف على المجرور. والتبعية تكون بالعطف، تكون بالتوكيد، وتكون بالبدل، وتكون بالنعت أو الصفة، فهذه يشملها الخفض أو الجر جميعا. ثم أفرد حروف الخفض أيضا، وهي حروف الجر المعروفة. والمصنف رحمه الله يعبر بالخفض، وهو يعني اصطلاح أو إطلاق الكوفيين، في حين أن البصريين يطلقون الجر. وعلى كل قد تكلمنا في مذهب المصنف أهو من يعني ينتسب إلى المدرسة الكوفية أو البصرية في الشرح الأول، ورجحنا أنه يبني على الاختيار ولا يتبع مدرسة بعينها في كل شيء، لعله يراجع في الشرح الأول بإذن الله سبحانه وتعالى. نعم. قال رحمه الله: أولا، أما الخفض فهو في اللغة ضد الارتفاع، وفي اصطلاح النحاة عبارة عن الكسرة التي يحدثها العامل أو ما ناب عنها، وذلك مثل كسرة الراء من بكر وعمر في نحو قولك مررت ببكر، وقولك هذا كتاب عمر. فبكر وعمر اسمان لوجود الكسرة في آخر كل واحد منهما. نعم. هنا قال الخفض في اللغة ضد الارتفاع أو ضد الارتفاع، وبعضهم يطلق عليه التسفل، والتسفل هو ضد الارتفاع. ثم عرفه في اصطلاح النحاة بأنه عبارة عن الكسرة التي يحدثها العامل، والعامل هو ما أوجب تغير حال آخر الكلمة. العامل هو ما أوجب تغير حال آخر الكلمة، فيوجب الرفع أو يوجب النصب أو يوجب الجر أو يوجب الجزم في الفعل المضارع. هذا يسمى العامل. والعوامل كثيرة تبلغ 100 عامل أو أكثر، جمعها عبد القاهر الجرجاني رحمه الله في منظومته المسماه بالعوامل 100 عامل، سواء كان هذا العامل لفظيا، كان يكون حرفا أو فعلا أو اسم فعل، وسواء كان من النوع اللفظي قياسيا وهو يبلغ 90 عاملا، أو سماعيا وهي تقريبا 7 أو 9 عوامل، 7 عوامل تقريبا. هذا الجانب اللفظي أو القسم اللفظي. أو كان العامل معنويا وليس لفظيا، كعامل الرفع في المبتدأ مثلا، فالعامل هو الابتداء، وهذا معنوي وليس لفظيا. والحقيقة أن النحو كله يقوم على العامل،
الحقيقة أن النحو كله يقوم على العامل، ولذا الذي ينادي بهدم ما يسمى بنظرية العامل هو يسعى إلى هدم النحو كله. وهذه دعوة ليست جديدة، دعوة قديمة، أول من دعا إليها تقريبا ابن مضاء القرطبي في عهد دولة المرابطين، وله كتاب مطبوع حققه الدكتور شوقي ضيف رحمه الله يدعو إلى هدم العامل. وإذا هدم العامل كان الكلام يعني مرهونا بأذواق الناس وبغاياتهم وتأويلاتهم، لا يخضع لقاعدة ولا يخضع لأصل يقوم عليه. وهي تجدد الآن هذه الدعوة من قبل المغرضين الذين يسعون إلى هدم التراث وهدم يعني العلم الذي تقوم عليه أو يقوم عليه تفكير الأمة. إذن عرفنا العامل ما المقصود به. قال عبارة يعرف الخفض عبارة عن الكسرة التي يحدثها العامل أو ما ناب عنها. الكسرة هي العلامة الأصلية في الخفض، وينوب عنها بعض العلامات، منها الياء ومنها الفتحة في الممنوع من الصرف، وسيأتي إن شاء الله الحديث عن ذلك في تفصيل قادم. نعم. ثانيا إذن وقبل أن يتكلم الشيخ الآن لو نظرت في الأمثلة، مررت ببكر، وهذا كتاب عمرو، ما العامل أو ما نوع الجر في مررت ببكر؟ الحرف هو الباء، والجر في قوله هذا كتاب عمرو هو الحرف أم الإضافة؟ الإضافة، وهذا تمثيل دقيق من الشارح رحمه الله. نعم. قال رحمه الله: ثانيا وأما التنوين فهو في اللغة التصويت، تقول نون الطائر أي نون الطائر أي صوت. وفي اصطلاح النحاة هو نون ساكنة تتبع آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا للاستغناء عنها بتكرار الشكلة عند الضبط بالقلم، نحو محمد وكتاب وإيه وصه ومسلمات وفاطمات وحينئذ وساعة إذن. فهذه الكلمات كلها أسماء بدليل وجود التنوين في آخر كل كلمة منها. نعم. العلامة الأولى التي هي الخفض كانت علامة اسم وتكون قبله. العلامة الثانية علامة لاحقة وهي التنوين، عرفه في اللغة وعرفه في الاصطلاح بأنه نون ساكنة تتبع آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا، فهي علامة لاحقة تكون في آخر الاسم، سواء قيل إنها على الحرف الأصلي في الكلمة أو على حرف المد في آخر الكلمة. الأمر فيه يعني يحتمل، وإن كان الراجح هو أن تكون على حرف المد الذي في آخر الكلمة. فلو كتبت عفوا فالأرجح أن ترسم التنوين على الألف وليس على الواو التي هي من أصل الكلمة. هذا هو الأرجح. وبعض النحاة خاصة الآن في العصر الحديث وتلقاها الناس يعني بالتقليد أن يرسمها على الحرف قبل الأخير، وعندي أنه ليس براجح. وعلى كل حال فهذه العلامة الثانية هي التنوين، وهي علامة لاحقة. ومثل ببعض الأمثلة، قال نحو محمد وكتاب، وهذا في الاسم المعرب، وإيه وصه، وهذا في الاسم المبني، ومسلمات، وهذا في جمع المؤنث السالم، وكذلك فاطمات، وحينئذ وساعة إذن أيضا في المبنيات من الظروف. قال هذه الكلمات كلها أسماء بهذا الدليل، بدليل يعني قبولها التنوين في آخرها. والتنوين ليس قسما واحدا، التنوين على 3 أقسام: تنوين التمكين وهو الذي يدل
على تمكن الاسم في الاسمية، تمكن الاسم في الاسمية، لأن الاسم قد يكون متمكنا أمكن، وهو الاسم المعرب المنصرف، الاسم المعرب المنصرف، لأنه يقبل العلامات الثلاث، يقبل العلامات الثلاث المختصة بالأسماء، فهو متمكن أمكن. وهنالك قسم متمكن، هنالك قسم متمكن ليس بأمكن أو غير أمكن، وهو الذي لا يقبل العلامات الثلاث ولا يقبل التنوين، يعني لا يقبل الثلاث العلامات مجتمعة، يقبل مثلا يقبل الضم ويقبل الفتح لكن لا يقبل الكسر، وكذلك لا يقبل التنوين، يسمى متمكن غير أمكن، وهو الاسم المعرب الممنوع من الصرف. يقول مررت بأحمد، ومثل عائشة ومثل يعني الممنوعات من الصرف وستأتي إن شاء الله. فهذا يسمى متمكن لكنه ليس بأمكن. وهنالك غير المتمكن، يعني يقابل الأمكن أو يقابل المتمكن، يقابل المتمكن بنوعيه، الأمكن وغير الأمكن، يقابله غير المتمكن، وهو الاسم المبني. لماذا كان النوع الثاني من المتمكن غير أمكن؟ لشبهه بالفعل. ولماذا كان قسيمه غير المتمكن، قسيم المتمكن الذي هو غير المتمكن لا يقبل يعني العلامات كلها، وإنما يلزم حالة واحدة وهو المبني لشبهه بالحرف، لشبهه بالحرف. فأما إذا تجرد من مشابهته للفعل ومشابهته للحرف كان متمكنا أمكن. فالتنوين التمكين هو الذي يلحق الأسماء المعربة المنصرفة، أما الأسماء المعربة غير المنصرفة لا يلحقها التنوين، لا يلحقها التنوين. والنوع الثاني تنوين التنكير، تنوين التنكير وهو الذي يلحق الأسماء المبنية، يلحق الأسماء المبنية للتمييز بين معرفتها ونكرتها. فلو قلت صهي وقلت صهن، فصهي مثلا إذا كنت تقصد الأمر بالسكوت عن أمر معين بذاته، وصهن إذا كنت تأمر بالسكوت مطلقا. ومثله سيبويه وسيبويهن، فإن قلت سيبويه فهي تطلق على علم معروف بهذا الاسم، وإن قلت سيبويهن فأنت لا تقصد رجلا بعينه، إنما تقصد مثلا رجلا بارعا في النحو، تقول مررت بسيبويه وسيبويهن آخر، فهذا هو يعني مقام التنوين هنا، يسمى التنوين تنوين التنكير. القسم الثالث تنوين المقابلة، وهو الذي يلحق جمع المؤنث السالم ليقابل النون في جمع المذكر السالم. إذا قلت رأيت مسلمين تقول في جمع المؤنث السالم رأيت مسلمات، فالتنوين في جمع المؤنث السالم يقابل النون في جمع المذكر السالم. وهناك القسم الثالث أو الرابع وهو تنوين العوض. القسم الرابع إما أن يكون عوض عن حرف وهو اللاحق لجوار وغواش، أو يكون عوضا عن كلمة وهو اللاحق لكل وبعض، كما قال الله سبحانه وتعالى وكل في فلك يسبح، أو كل يعمل على شاكلته أي كل أحد. واللاحق لي أو الذي يعني يلحق بعض، كما في قول الله سبحانه وتعالى ورفعنا بعضهم فوق بعض، فوق بعض، فهذا تنوين عوض عن كلمة محذوفة جعل هذا التنوين عوضا عنها. أيضا العوض عن الجملة والجمل، العوض عن الجملة والجمل. أما العوض عن الجملة فهو اللاحق لإذ، كما في قوله تعالى وأنتم حينئذ تنظرون، وأنتم حينئذ، فالتنوين هذا يدلك على محذوف ناب عنه هذا التنوين وأشار إليه، أي وأنتم حينئذ بلغت الحلقوم تنظرون.
وأيضا في الجمل مثلوا لها بقول الله سبحانه وتعالى يومئذ تحدث أخبارها، يومئذ، فأنت بحاجة إلى أن تقدر جملا ينوب عنها هذا التنوين. نعم، يومئذ تحدث أخبارها. قالوا معناها تخرج الأرض أثقالها ويقول الإنسان ما لها تحدث أخبارها. هذا تقدير لبعض الجمل. هذه أنواع التنوين المشهورة. هناك تنوين الترنم وتنوين الغالي، لكنه ليس خاصا بالأسماء، وهو يدخل على الأفعال. أقل اللوم عاذل والعتابا، لحق هنا الاسم. وقولي إن أصبت لقد أصابا، فأصاب فعل فلحق الفعل. ومنه تنوين، يعني هذا التنوين تنوين الترنم وتنوين الغالي ليس خاصا بالأسماء وحدها. مثلوا أيضا لتنوين الغالي بقول القائل وقاتم الأعماق هاوي المخترق، وكأن قد في بعض الأبيات، فهو يلحق الحرف ويلحق الاسم ويلحق الفعل، فليس هذا مما يبحث في هذه العلامات. إذن التنوين هذه أقسامه المشهورة الأربعة: تنوين التمكين، وتنوين التنكير، وتنوين المقابلة، وتنوين العوض بأقسامه المذكورة. أما تنوين الترنم وتنوين الغالي فهي ليست خاصة بالأسماء وحدها، وتكون في الشعر أيضا. نعم. ثالثا، العلامة الثالثة من علامات الاسم دخول ال في أول الكلمة، نحو الرجل والغلام والفرس والكتاب والبيت والمدرسة، فهذه الكلمات كلها أسماء لدخول الألف واللام في أولها. نعم، وهذا بشرط أن يكون الاسم نكرة ويكتسب التعريف بأل، لأن هنالك الاسم المعرف وهنالك الاسم المعرفة. فالاسم المعرف أصله النكرة وأصله التنكير، وتلازمه حتى لو عرف يبقى فيه أثر التنكير، فشرطه أن يكون الاسم نكرة. وأما المعرفة فهي أنواع كثيرة، على رأسها العلم، وبعضهم قال الضمير. فمثلا زيد لا نقول معرفا وإنما نقول معرفة، لكن الرجل نقول معرف الرجل كان نكرة فعرف بدخول ال، فيتميز الاسم النكرة بدخول ال عليه. أما المعرفة فهو معرفة بذاته، ويهمنا هنا العلم، لأنه هو الذي يقبل العلامات كلها. بعضهم يعني يقول بأن أم الحميرية هي عوض عن ال، وهي لغة حمير، وبعضهم نسبها إلى طي أيضا. واستشهدوا بحديث جاء في المسند وضعفه كثير من أهل العلم، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس من البر من صيام فم سفر. هذا الحديث في المسند وأيضا في بعض دواوين السنة، ولكنه حكم عليه بالضعف. واستشهدوا أيضا بقول بعض العرب ذاك خليلي وذي يواصلني يرمي ورائي بمسهم ومسلمة، يعني بالسهم والسلمة. وهذا أيضا من الشواهد التي جاءت. غير أن ابن الجني رحمه الله ذهب إلى أن هذا شاذ في القياس اللغوي. ما معنى الشذوذ؟ أي مخالفة القاعدة. هناك الشاذ، هناك النادر، هناك القليل، هناك الكثير. هذه أحكام لن نغرق فيها الآن، لكن المقصود بالشاذ مخالفة القاعدة، وليس عيبا في الكلام. لا يظن أن الشذوذ عيبا في الكلام، بشرط أن يستدعيه المقام أو أن يستدعيه المعنى. استحوذ مثلا ليست على قياس في القرآن، استحوذ عليهم الشيطان ليست على قياس، القياس استحاذ. وأظن أشرنا إليه في نهاية الدرس الماضي
تبتيل القياس تبتل إليه تبتلا. فلا تظن أنه إذا قيل هذا شاذ أنه عيب، هو إذا لم يستدعه المعنى فهو عيب، أما إذا استدعاه المعنى فقد لا يسد هذا المسد إلا هو، فيكون في قمة الفصاحة والبلاغة، وهو خاضع لذلك. هذه العلامة أم أيضا مما يعني يميز به الاسم، لكنها نائبة عن ال، ما زالت تستعمل، لكن حتى وإن قلنا إنها فصيحة ليست بأفصح. إن قلنا إنها فصيحة فليست بالأفصح، لأن عندنا ما هو عربي، وما هو عربي فصيح، وما هو عربي أفصح. ولذلك ابن فارس رحمه الله في كتابه الصاحبي لما بلغ هذه اللغات عقد بابا سماها اللغات المذمومة. فمثلا الكسكسة والكشكشة التي في خطاب الإناث هي لغة لبعض العرب، أدرجها في هذا، هي عربية لكنها ليست بفصيحة. أم هذه لو قلنا إنها فصيحة فليست بأفصح، ولذلك نقول القرآن نزل باللغة العربية الفصحى، ليست الفصيحة فقط، إنما الفصحى، وهو المستوى الأعلى من مستويات اللغة. فما دمت تستطيع البقاء على هذا المستوى فهو الأفضل، إلا في الخطاب العادي فيمكن أن تنزل إلى مستوى من هذه المستويات إذا كان المقام يستدعيه. فلو كلمت عاميا مثلا ليس من الحكمة أن تخاطبه بالمستوى الأفصح، وربما حتى ليس بالمستوى الفصيح، لما تنزل إلى المستوى الذي يدخل في إطار عربية الجملة وعربية الكلمة من حيث استعمال العرب لها على حسب حال المخاطب. لكن في يعني لغة العلم ولغة التواصل العالي ولغة الكتابة يجب أن تكون على المستوى الأعلى. نعم. رابعا، العلامة الرابعة دخول حرف من حروف الخفض، نحو ذهبت من البيت إلى المدرسة، فكل من البيت والمدرسة اسم لدخول حرف الخفض عليهما ولوجود ال في أولهما. نعم. المصنف والشارح رحمه الله أضاف هذا ليذكرك بالعلامة التي قبلها مع حرف الخفض، ولكن تأكد هنا النظر في كلام المصنف في تفريقه بين الخفض عموما وبين حرف الخفض خصوصا، لأنه يريد أن يتكلم عن بعض الحروف وأن يبين معانيها، ولأنها أخص عامل من عوامل الجر أو الخفض. وإلا ابن مالك رحمه الله قال بالجر والتنوين والندى وأل، ومسند للاسم تمييز حصل. بالجر أطلقه، لم يميز بين الجر بأنواعه التي تقدمت، ولم يخص الحرف بشيء. لكن المصنف رحمه الله أراد التعليم وأراد التقريب، فهنا يحسن منه ما فعل رحمه الله. وحتى كما قلنا قبل قليل مراعاة المستويات في الخطاب ومراعاة أحوال المتكلمين، كذلك حتى في التأليف. قد يكون التأليف للمتعلمين المبتدئين، قد يكون للمتوسطين، قد يكون للمنتهين، فأيضا يكون الأسلوب ويعني التفصيل على حسب حال من يقصد به ذلك الكلام. مع أن بعض الأشياء التي كانت للمبتدئين عند علمائنا المتقدمين يخاطب بها الآن المتوسطون والمنتهون. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في أول كتابه التدمرية قال: ويعني هل القدر من قبيل الخبر أم من قبيل الإنشاء؟ وذكر كلاما مضمونه أن هذه من المسائل البديهية المعروفة، التفريق بين الخبر والإنشاء. فكان الشيخ ابن عثيمين رحمه الله يعلق على هذا الكلام في شرحه للتدمرية، ويقول هذا بالنسبة لعصرهم، أما الآن فنحتاج أن نخصص دروسا للتفريق بين الخبر والإنشاء. فيعني مع ضعف المستويات ومع حاجة المتعلمين ومع كثرة العلوم، يعني قد يكون ما قصد به المبتدئ في زمن من الأزمان يقصد به المتوسط أو المنتهي في زمن من الأزمان المتأخرة. نعم يا شيخ. وحروف الخفض هي من ولها معان منها الابتداء، نحو سافرت من القاهرة. نعم. أشرنا في الدرس الماضي إلى أن ثمة كتبا تخصصت في بيان حروف المعاني، بيان حروف
المعاني. فهناك مثلا حروف المعاني للمالقي، وهناك أشهر منها ويعني أوسع منها مغني اللبيب لابن هشام، أو تأخذ مختصره للشيخ ابن عثيمين رحمة الله على الجميع. سافرت من القاهرة لأنها مؤثرة في المعاني، مؤثرة في الدلالات، مؤثرة في بيان المراد وفي المقصد، سواء كان الأول أو المقصد الثاني أو المعنى الثانوي الذي يقصده المتكلم. منها الابتداء، هنا مثل بالابتداء المكاني، وأيضا تأتي الابتداء الزماني، كما تقول سرت من الغد، سرت من الغد. نعم. نحو سافرت إلى الإسكندرية. نعم، وهنا مثل بالانتهاء المكاني، وقد تأتي الانتهاء الزماني، ما في قول الله سبحانه وتعالى ثم أتموا الصيام إلى الليل، فهي تدخل أيضا وتفيد الانتهاء الزماني. نعم. ومن معانيها المجاوزة، نحو رميت السهم عن القوس. نعم، ومن معانيها أيضا البعدية، كما في قوله سبحانه وتعالى لتركبن طبقا عن طبق، يعني طبقا بعد طبق. لكن لو تأملت عن بهذه المعاني وجدت أنها لأغراض بلاغية تساق لأجلها، ولكن ليس هذا مجال بحثها. نعم. ومن معانيها الاستعلاء، نحو صعدت على الجبل. نعم، وهذا الاستعلاء الحسي، وتأتي أيضا الاستعلاء المعنوي، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، هذا استعلاء معنوي، استعلاء معنوي. نعم. ومن معانيها الظرفية، نحو الماء في الكوز. نعم، بل هو أخص معانيها وأهم معانيها الظرفية. الظرفية نحو الماء في الكوز، أي داخل الكوز، داخل الكوز. فيعني يتأكد الانتباه إلى أنها ليست مجرد يعني معنى من معانيها، وإنما هي أخص معانيها، الظرفية أخص معانيها. نعم. ومن معانيها التقليل، نحو رب رجل كريم قابلني. نعم، رب من معانيها التقليل، رب رجل كريم قابلني. ومنه قول الله سبحانه وتعالى ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. وقد تأتي أيضا للتكثير، قد تأتي، وضابط التكثير أو ضابط مجيئها للتكثير أن تكون بمعنى كم الخبرية، كما في قول النبي صلى الله عليه وسلم رب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة. فهنا تأتي بمعنى كم، أي كم من عارية في الدنيا، فتأتي للتكثير. وغالبا في الشعر تحذف، غالبا في الشعر تحذف، ولكن يبقى عملها، كما في قول امرئ القيس مثلا وليل كموج البحر أرخى سدوله. وليل هنا العامل فيها هو حرف رب المحذوف، والتقدير رب ليل كموج البحر. نعم. والباء ومن معانيها التعدية، نحو مررت بالوادي. نعم، فمررت لا يتعدى بنفسه، يحتاج إلى حرف يتعدى به، وهذا من تقسيمات الفعل، وليس هذا مجال الإفاضة فيه، وإن كنا سنشير إلى شيء من ذلك لأنه مبحث يعني يغلب عليه البحث الصرفي، وسيأتي إن شاء الله يعني درس الصرف ونوضح ذلك إن شاء الله. فمن تقسيمات الفعل مثلا الفعل المتعدي الذي يتعدى بنفسه إلى المفعول به ولا يحتاج إلى حرف جر يعديه إلى المفعول به. وهناك الفعل اللازم الذي يحتاج إلى حرف يتعدى به، هذه قسمة من أقسام الفعل. أيضا من أقسام الفعل مثلا باعتبار الجمود والتصرف، فمن الأفعال ما هو جامد لا يتصرف، مثل ليس مثلا، ومثل عسى لا يأتي منه مثلا المضارع والأمر إنما يلزم حالة واحدة. ومثل المتصرف وهو كثير من الأفعال التي يأتي منها المضارع ويأتي منها الأمر، تقول أخذ يأخذ أخذا خذ، هذه أيضا قسمة من أقسام الفعل. وأيضا من تقسيمات الفعل باعتبار البناء للمعلوم والبناء للمجهول، وبناء على ذلك
يعني يستلزم حركات إعرابية مختلفة. فمع البناء للمجهول يتقدم المفعول به ويأخذ حكم الفاعل ويسمى نائب فاعل، وفي البناء للمعلوم يبقى الفاعل فاعلا ويبقى المفعول به مفعولا به على أصله. هذه من تقسيمات الفعل، ولعله يأتي التفصيل فيها لاحقا بإذن الله. قال: والباء من معانيها التعدية. لكن ما أصل معانيها وأخص معانيها؟ قد يقال إن الباء التعدية ليست من المعاني، وإنما التعدية من استعمالات الباء، لأن التعدية ليست هي المعنى الذي أفادته، لكن أخص معاني الباء هو الإلصاق، وأضعف معانيها البعضية، وقد تقدمت الإشارة إلى شيء من هذا. ولذلك سيبويه رحمه الله قصر يعني الباء على الإلصاق فقط. وإذا تأملت المعاني الأخر التي ذكرت في الباء وجدت أنها تعود بوجه أو بآخر إلى الإلصاق. أما البعضية فهي لا تعود إلى الإلصاق من كل وجه ولا حتى بوجه يعني معتبر، وهي أيضا ضعيفة في معناها هذا، ضعيفة. نعم. والكاف ومن معانيها التشبيه، نحو ليلى كالبدر. يعني يقصد بها التشبيه في الوضاءة مثلا، فالحرف الدال على التشبيه هو حرف الكاف وهو حرف جر. نعم. واللام ومن معانيها الملك، نحو المال لمحمد. والاختصاص، نحو الباب للدار والحصير للمسجد. والاستحقاق، نحو الحمد لله. نعم. وذكر النحاة ضابطا لكل نوع من هذه الأنواع، وهذا مفيد، لأن بعض مثلا حتى يعني من بعض طلبة العلم من إذا جاء عند الحمد لله قال واللام هنا يعني يقصد فيه لله للاستحقاق وللملكية، ويجوز أن تكون للمعنيين ونحو ذلك. وإذا وقفنا عند هذا الضابط واستقرأنا الكلام وجدنا بالفعل أن هذه الضوابط مهمة جدا ومهم التوجيه عليها، وجدنا أنه مهم التوجيه على هذه المعاني. أما لام الملكية ولام الاختصاص فتجتمع في أنها تكون بين ذاتين. وتلاحظ هنا الأمثلة لما قال المال لمحمد، المال ذات ومحمد ذات. ولما قال في الاختصاص الباب للدار تجد أن الباب ذات وأن الدار ذات. فهذا أوجه أو وجه الاجتماع بين لام الملكية ولام الاختصاص. لكن فيما يعني تفترقان في أن لام الملكية تدخل على ما يتصور منه الملك، ولام الاختصاص تدخل على ما لا يتصور منه الملك، فتجتمع من وجه وتختلف من وجه. المال لمحمد، محمد يتصور منه الملك، فلم يعني تتجاوز معنى الملكية. والاختصاص الباب للدار، فهي بين ذاتين، لكن الدار لا يتصور منها الملك، فإذن هي للاختصاص. أما بالنسبة للاستحقاق فتكون بين اسم معنى واسم ذات، لا تكون بين ذاتين كالملك والاختصاص، إنما تكون بين معنى وذات. الحمد لله، فالحمد معنى والله عز وجل ذات، فلذلك يعني كانت للاستحقاق، أي مستحق الحمد هو الله. نمثل الآن لو قلنا مثلا العقار للمسجد، هل اللام للملك أو للاختصاص أو للاستحقاق، ولماذا؟ الاستحقاق. لماذا؟ إذا لا نقول الاستحقاق، نقول الاختصاص، أي تختص الأرض للمسجد أو العقار للمسجد، أي يختص بالمسجد. طيب، الثوب لزيد،
للملكية لأنها بين ذاتين، ويتصور من زيد التملك. فهمتم هذه الأصول؟ طيب، العلم لأهله. طيب جيد، تفضل يا شيخ. ومن حروف الخفض حروف القسم، وهي 3 أحرف. الأول الواو، وهي لا تدخل إلا على الاسم الظاهر، نحو والله، ونحو والطور وكتاب مسطور، ونحو والتين والزيتون وطور سينين. نعم، بين المؤلف أو الشارح رحمه الله أن حروف القسم كما ذكر المصنف هي الواو والباء والتاء. الباء هي الأصل في القسم، الباء هي الأصل في القسم، لكن قدم الواو لكثرة استعمالها، قدم الواو لكثرة استعمالها، وهذه من الأحوال الداعية كما تقدم في الحديث أنه قد يدعو حال من الأحوال إلى مخالفة الأصل، فيكون في هذا المقام هو الأبلغ وهو الأفضل، سواء قلنا في الكتابة، في القراءة، في يعني الكلام، في الأسلوب. دائما إذا دعا المقام إلى شيء كان هو الأولى، ولذلك عرفوا البلاغة بأنها مراعاة الكلام لمقتضى الحال، ولذلك تستعصي على المعيارية الشديدة. نعم، قواعد ننطلق منها وهي تحفظ أصل العلم وتعصم الذهن، ولكن هنالك دواع تدعو إلى الخروج على هذا الأصل أو النزول إلى مستوى آخر يحل محله فيعطي معناه وزيادة، ويكون هو الأليق والألصق بهذا المقام. الطور مقسم به مجرور، وعلامة جره الكسرة، وقل مثل ذلك في وكتاب مسطور، الواو حرف عطف، وكتاب أيضا معطوف به أو معطوف على المقسم به، ومسطور صفة. هذا من أوجه الجر كما ذكرت لكم، وهو التبعية. ومثل ذلك والتين والزيتون وطور سينين. الكلام هنا أن الواو من حروف القسم، وأن حروف القسم من حروف الجر، هذا هو وهذه هي النتيجة، وأن هذه من علامات الاسم التي يتميز بها عن الفعل والحرف، حتى لا نغرق في جزئية وننسى الدوائر التي انطلقنا منها. والخارطة الذهنية هذه هي مهمة الطالب، ليست مهمة الملقي. الملقي كالراكب مثلا في مركبة، ليس مهمة القائد أن يقول لك انتبه ترى أخذنا مع الطريق هذا أو أخذنا ذات اليمين أو ذات الشمال، إنما الراكب نفسه هو الذي يرسم له خارطة ويحدد أماكن دخل منها وخرج منها حتى يصل إلى وجهته. فأما إذا غفل في الجزئيات لم يفق إلا وهو في نقطة محددة لا يعرف وجه دخوله إليها ولا يعرف كيف يخرج منها. فإذا تكلمنا في جزئية فاربطها بالدائرة التي أعلى منها حتى تصل إلى العنوان الأساس، بهذا يتكون في ذهنك خارطة ذهنية. ولهذا لست ممن يحبذ التأصيل على الخارطات أو الخرائط الذهنية، لأن هذه مهمة المتلقي في يعني السير مع الملقي، وأيضا في المراجعة، فهي نافعة للمراجعة ونافعة في التلقي، لكن أما التأصيل عليها فلا يحسن، لا يحسن. نعم شيخ. والثاني الباء، ولا تختص بلفظ دون لفظ، بل تدخل على الاسم. أولا الظاهر، نحو بالله لأجتهدن. والثاني وعلى الضمير، نحو بك لأضربن الكسول. نعم، هو لما ذكر أن الواو تختص بالدخول على الاسم الظاهر خرج بذلك الاسم المضمر فلا تدخل عليه، لا تدخل عليه. الثاني الباء قال لا تختص بلفظ دون لفظ، بل هي تدخل على الظاهر وتدخل على المضمر، وهذا سبب كونها الأصل في حروف القسم، لأنها تدخل على الظاهر وتدخل على المضمر. لكن ما الأكثر استعمالا؟ الواو، فلذا قدمها. الظاهر بالله لأجتهدن، المقسم به هنا الله، المقسم به هنا الله. والباء
حرف جر، فيكون اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. أحلف بالله يعني حتى أفعال القسم تحتاج إلى حرف من حروف القسم. أقسم بالله، أحلف بالله، فالعامل الأساس في القسم هو الحرف وليس الفعل. وعلى الضمير بك لأضربن الكسول. لا نتكلم هنا من ناحية شرعية هل يجوز له أن يقسم بالمخلوق أو لا يجوز له، لا نتكلم عن أنها قسم تعمل عمل حروف القسم. ولو قال يعني بالله لأفعلن وبه لأفعلن، فدخلت الباء على الاسم الظاهر ودخلت على الضمير. نعم. الثالث. والثالث التاء ولا تدخل إلا على لفظ الجلالة نحو وتالله لأكيدن أصنامكم. الثالث من حروف القسم التاء، وهي تختص، قال هنا لفظ الجلالة، وقد أكدنا على هذه التسمية بأنها ليست مستحبة، وإنما يقال على اسم الله العظيم أو على الاسم الشريف أو على الاسم الكريم. وأحيانا لا يسوغ لك أن تقول على اللفظ أو على الاسم، بل تقول الله مباشرة. خلق الله تقول الله فاعل، لكن تقول لفظ الجلالة فاعل. نعم صحيح أن من حيث الصنعة النحوية يصح أن يقال، لكن الكلام هنا أيضا على المعنى. فالمخرج من ذلك كله أن تقول اسم الله العظيم، اسم الله الشريف، اسم الله الكريم. إن قلت الأعظم فقد رجحه بعض أهل العلم، لا إشكال. لكن لفظ الجلالة أولا لفظ حادث واستعمال حادث من قبل المعربين، ولكن ليس له أصل لا من حيث الدلالة ولا من حيث الاشتقاق، فالأولى الابتعاد عنه. لا تدخلوا إلا على اسم الله التاء. وتالله لأكيدن أصنامكم، وهو القسم الوحيد في القرآن الكريم بالتاء هنا. بعضهم يعني حافظ عن العرب تربي الكعبة، معناها أنها دخلت أيضا على غير اسم الله العظيم، دخلت على لفظة رب، ولكنه شاذ. هذه الحروف لا ينعقد القسم بغيرها. أي جملة لم تكن يعني على حرف من هذه الحروف فليست قسما. الطلاق مثلا، قولهم مثلا علي الطلاق، بعضهم يعني حتى يقول إنها حلف بغير الله. أين القسم هنا؟ ليس في هذه الجملة أي قسم، وليس فيها حرف من حروف القسم، فليست قسما، إلا أن يقول والطلاق أو يقول بالطلاق، وحينئذ هل هو قسم بغير الله أو ليس قسما بغير الله؟ عند من يقول إن القسم يكون باسم من أسماء الله أو صفة من صفات الله أو حكم من أحكام الله، لا يجعله من القسم بغير الله، لأنه أقسم بحكم من أحكام الله وهو الطلاق، ومن أعظم أحكام الله سبحانه وتعالى. وعند من يقول إن القسم لا يكون إلا باسم من أسماء الله أو بصفة من صفاته ولا يكون بحكم من أحكامه، لا يكون قسما بالله. لم أقل إنه قسم بغير الله، أقول إنه لا يكون قسما بالله. هو بلا شك دون القسم بغير الله من المخلوقين أو بالأصنام أو بغير ذلك، هذه مستويات لا يمكن أن نجمع بينها، لكن هو درجة من درجات القسم بغير الله، أو نقول عفوا إنه ليس قسما بالله. ولذلك الاستعجال في مثل هذه الأشياء يعني مظنة حتى زلل لطالب العلم. رأيت بعضهم لما سمع شخصا قال عليه الطلاق أقامه وقال قل لا إله إلا الله فقد حلفت بغير الله، ومن حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. وهذه مشكلة. طيب لماذا أحيانا يؤمر بكفارة يمين إذا كان القصد من الطلاق الحث أو المنع، كما ذهب إليه شيخ الإسلام ابن تيمية ومن تابعه على ذلك، وله أيضا سلف في هذا ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية، إذا كان القصد الحث والمنع، لأنها في معنى الإلزام وفي معنى النذر مثلا.
النذر أحيانا يؤمر الناذر بكفارة يمين في بعض الصور حتى يحل هذا النذر، لأن النذر له قيد وله حل، فينعقد مثلا بصيغة النذر وتحله الكفارة في بعض صوره. فكذلك الطلاق، فهو أصبح إلزاما عليه، فإذا كان في معنى الحث أو الامتناع أو المنع عند من يقول بهذا جعله في حكم القسم لأجل التحلة أو لأجل الكفارة، لكن لا يكون قسما حتى يشتمل على حرف من حروف القسم الثلاثة. وقلنا التاء لا تدخل على غير اسم الله، فبقي الواو والباء. هذا يعني مما ينبغي أن ينبه عليه، وهذا من ثمرات دراسة اللغة لطلبة العلم الشرعي. هنا بعض الأسئلة لعلكم تطبقون عليها، وفيه تمرين، في أسئلة وفيه تمرين تميز به الاسم والعلامة التي ميزته عن أخويه، لعلكم إن شاء الله تجيبون عليها. تفضل يا شيخ. علامات الفعل. قال المصنف رحمه الله: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. قال الشارح رحمه الله: وأقول يتميز الفعل عن أخوي الاسم والحرف بأربع علامات، متى وجدت فيه واحدة منها أو رأيت أنه يقبلها عرفت أنه فعل. الأولى قد، والثانية السين، والثالثة سوف، والرابعة تاء التأنيث الساكنة. نعم. المصنف رحمه الله لما فرغ من العلامات التي تميز الاسم شرع في العلامات التي تميز الفعل، وذكر 4 علامات، وهذه العلامات تشمل الفعل بأقسامه الثلاثة: فعل الماضي والفعل المضارع وفعل الأمر. وستجد أن بعضها يختص بنوع من هذه الأنواع، وبعضها يدخل على نوعين من أنواع الأفعال كما سيبين إن شاء الله. نعم. أولا، أما قد فتدخل على نوعين من الفعل، وهما الماضي والمضارع. فإذا دخلت على الفعل الماضي دلت على أحد معنيين، وهما التحقيق والتقريب. نعم. بدأ بقد وبين أنها تدخل على الماضي وتدخل على المضارع، وقد لها معان 4 تدل على التحقيق، وتدل على التقريب، وتدل على التقليل، وتدل على التكثير. سيضع لك الشارح بعض الضوابط التي تميز معنى قد في الكلام التي جاءت فيه أو الكلام الذي جاءت فيه. قال: قد إذا دخلت على الماضي دلت على أحد معنيين، إما على التحقيق أو على التقريب. فهي إذا كانت قد داخلة على الفعل الماضي فإما أن تدل على التحقيق وإما أن تدل على التقريب. معناها أنها إذا دخلت على المضارع أفادت التقليل أو التكثير. فالمعاني ال4 هذه مقسمة على هذا النحو: إذا دخلت قد على الماضي فإما أن تفيد التحقيق وإما أن تفيد التقريب، وإن دخلت على المضارع فإما أن تفيد التقليل وإما أن تفيد التكثير. قد تخرج عن هذه، نعم، لكنها قليلة. نعم. فمثال دلالتها على التحقيق قوله تعالى: قد أفلح المؤمنون، وقوله جل شأنه: لقد رضي الله عن المؤمنين، وقولنا: قد حضر محمد. نعم. وهذا الماضي الذي تحقق وقوعه وانتهى. لكن إن كان عبر بالماضي والفعل ما زال لم ينتهي بعد فإنها حينئذ لا تدل على التحقيق وإنما تدل على التقريب، أي قرب تحقق هذا الفعل. أما إن كانت قد مضت وانقضت فإنها للتحقيق. تلاحظ: قد أفلح المؤمنون، أي قد حصل لهم الفلاح من الله سبحانه وتعالى، سبقت كلمة ربك لذلك. ولقد رضي الله عن المؤمنين، أي هذا قد تحقق وحصل ولا يمكن أن يتغير أو يتبدل، وفعل كان وانقضى.
لا يمكن أن يحصل فيه التبديل ولا التغيير. لكن سيأتيك بعض الأمثلة أن الفعل ما زال فيه ملابسة، يعني لم يتحقق انتهاؤه وإنما قرب تحقق ذلك الفعل. نعم. وقولنا قد سافر خالد، ومثال دلالتها على التقريب قول مقيم الصلاة قد قامت الصلاة، وقولك قد غربت الشمس. نعم، إذا كنت قبيل الغروب قد غربت الشمس، تقول سرنا قد غربت الشمس، وهي ما زالت لم تغرب، لكن لأنها شارفت على الغروب، هذا للتقريب. ومثله قد قامت الصلاة، المقيم ما زال في طور تحقق هذا الفعل، فلا نقول إنها دخلت على التحقيق أو أفادت التحقيق، وإنما أفادت التقريب، أي قربت إقامة الصلاة، لأن الإقامة هي فعل الصلاة نفسه، الإقامة هي فعل الصلاة من تكبيرة الإحرام فما بعدها. فأنت تقول اقتربت قيام أو اقترب قيام الصلاة، قيام الصلاة. نعم. وإذا دخلت على الفعل المضارع دلت على أحد معنيين أيضا، وهما التقليل والتكثير. فأما دلالتها على التقليل فنحو قولك قد يصدق الكذوب، وقولك قد يجود البخيل، وقولك قد ينجح البليد. نظرا لأن هذا المعنى يعني وقوعه قليل، وهذا يفهم بالسياق وبالمعنى المراد، فتكون للتقليل لا للتكثير. ولكن تلاحظ أن قد دخلت على الفعل المضارع، دخلت على الفعل المضارع. ما الأفعال المضارعة هنا؟ يصدق ويجود وينجح، فتدور بين التقليل والتكثير على حسب السياق وعلى حسب المعنى. نعم. وأما دلالتها على التكثير فنحو قولك قد ينال المجتهد بغيته، وقولك قد يفعل التقي الخير، وقول الشاعر قد يدرك المتأني بعض حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل. وهذه الأمثلة وهذا الشاهد، وفرق بين المثال والشاهد. الأمثلة عندك قد ينال المجتهد بغيته، والمجتهد ينال بغيته كثيرا أو قليلا؟ كثيرا، فتدل على التكثير. ومثله قد يفعل التقي الخير. والشاهد هو قول الشاعر هنا قد يدرك المتأني بعض حاجته. وهل المتأني يدرك بعض حاجته كثيرا أو قليلا؟ يدركها كثيرا، فدلت على التكثير. ومثلها وقد يكون مع المستعجل الزلل. الزلل مع المستعجل قليل أو كثير؟ كثير. الزلل مع المستعجل، واحد يريد يتعلم في مجلس أو مجلسين أو شهر أو شهرين أو سنة أو سنتين، يكون معه الزلل. لكن إذا كان متأنيا ويأخذ الأمر برسوخ وعمق ومراجعة مثلا في العلم مثلا، هذا يدركه كثيرا. فلذلك قد يدرك المتأني بعض حاجته. أنت إذا مثلا في العلم إذا أعطيته كلك أعطاك بعضه، فهنا قال الشاعر قد يدرك المتأني بعض حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل، لأن الإنسان تبقى له حاجة ما بقي، لا يمكن أن يدرك حاجته كلها. نروح ونغدو لحاجاتنا وحاجة من عاش لا تنقضي، تموت مع المرء حاجاته وتبقى له حاجة ما بقي، ما دام الإنسان باقيا فله حاجة. فلهذا كان التعبير في هذا البيت دقيقا. إذن هذه معاني قد بحسب دخولها على الماضي تفيد أمرين، وبحسب دخولها على المضارع تفيد أمرين. في الماضي ماذا تفيد؟ التحقيق والتقريب، وفي المضارع التقليل والتكثير. طيب، ما رأيكم في قول الله سبحانه وتعالى قد يعلم الله المعوقين منكم، يعني المثبطين؟ هل دخلت هنا على المضارع أو دخلت على الماضي؟ على المضارع، وهو يعلم. طيب، ماذا تفيد؟ والتحقيق عندنا مر بأنه إذا دخلت على الماضي. فإذن قد يكون أيضا من معاني دخولها على المضارع أيضا التحقيق،
بدليل هذا الشاهد. وبعضهم وجهه بأنه في معنى الماضي، أي قد علم، أي قد علم الله المثبطين منكم، وهذا التوجيه أقرب، هذا التوجيه أقرب. وأنت إذا حققت هذا المعنى فهمت حتى المقصود بالآية أو مراد الآية بأن هذا قد تحقق. لكن لماذا عبر بالمضارع مع أنه كان؟ لأنه يشير إلى أن هذا الفعل لن ينقطع، سيبقى هنالك من يتصف بهذه الصفة، سيبقى هنالك من يتصف بهذه الصفة. مثلا في قول الله سبحانه وتعالى عن اليهود أنهم قال كانوا يقتلون الأنبياء بغير حق. هو الخبر قد وقع وانتهى، فكان حقه الكلام بالماضي، ولكنه عبر بالمضارع إشارة إلى استمراره. حتى قال الزهري إن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات متأثرا بالسم الذي وضعه له اليهود كان داخلا في هذه الآية، فهو إشارة إلى أن هذا الفعل سيبقى، لأن المضارع يدل على إيش؟ على التجدد والاستمرار. وهذا من ما إن شاء الله سندرسه في البلاغة بإذن الله سبحانه وتعالى، يعني يتوجه عليه معاني. فأقرب التوجيهات لقوله تعالى قد يعلم الله المعوقين منكم هو أن يعلم هذه غلب فيها معنى الماضي والمضي، أي قد علم الله المعوقين منكم، ولكن عبر بالمضارع للإشارة إلى بقاء هذه الصفة أو هذا العمل مستمرا عند من يتصف بهذا الفعل. نعم. والثاني والثالث وأما السين وسوف فيدخلان على الفعل المضارع وحده، وهما يدلان على التنفيس ومعناه الاستقبال، إلا أن السين أقل استقبالا من سوف. وهذا هو الفرق، السين وسوف تدخل على المضارع، والفرق بين السين وسوف أن السين أقل استقبالا من سوف، فللزمن القريب تستعمل السين، وللزمن البعيد تستعمل سوف. نعم. فأما السين فنحو قوله تعالى سيقول السفهاء من الناس، وقوله تعالى سيقول لك المخلفون. وأما سوف فنحو قوله تعالى ولسوف يعطيك ربك فترضى، وقوله تعالى سوف نصليهم نارا، وقوله تعالى سوف يؤتيهم أجورهم. فتلاحظ أن السين وسوف دخلت على الفعل المضارع، يقول يعطيك، نصليهم، يؤتيهم. ولكن لو وقفت عند السين وسوف ستجد أن المعاني هذه يعني السين أقل استقبالا من سوف، وتبدأ تبحث في لما دخلت سوف ولما دخلت السين، وما المعنى القريب وما المعنى البعيد الذي تشير إليه أو يشير إليه هذا الحرف. وهذا قلت لكم من مباحث البلاغة. نعم. رابعا وأما تاء التأنيث الساكنة فتدخل على الفعل الماضي دون غيره، والغرض منها الدلالة على أن الاسم الذي أسند هذا الفعل إليه مؤنث، سواء أكان فاعلا نحو قالت عائشة أم المؤمنين، أم كان نائب فاعل نحو فرشت دارنا بالبسط. والمراد أنها ساكنة في أصل وضعها، فلا يضر تحريكها لعارض التخلص من التقاء الساكنين في نحو قوله تعالى وقالت اخرج عليهن، وقوله تعالى إذ قالت امرأة عمران، وقوله تعالى قالتا أتينا طائعين. نعم. العلامة الرابعة من علامات الفعل وهي تختص بالفعل الماضي دون غيره، كما أن السين وسوف تختص بالفعل المضارع، فإن تاء التأنيث الساكنة تختص بالفعل الماضي وحده. ولما قال الساكنة؟ احترازا من تاء التأنيث المتحركة، احترازا من تاء التأنيث المتحركة التي تكون في الأسماء، مثل شجرة، فأنت تقول هذه شجرة، وتقول إن شجرة، وتقول مررت بشجرة، فهذه متحركة.
والشجرة اسم أو فعل؟ اسم، فلذلك قيدها بأن تكون ساكنة، تاء التأنيث الساكنة. فهذا الاحتراز الأول، احترازا من تاء التأنيث المتحركة التي تكون في الأسماء، واحترازا أيضا من التاء التي تكون في أصل الكلمة، مثل بيت، مثل بيت، فهي في أصل الكلمة فلا تكون علامة. وتلاحظ أن البيت اسم وليس فعلا. ثم نبه هنا فقال: والمراد أنها ساكنة في أصل وضعها، لما مثل ببعض الأمثلة في قوله مثلا هنا قالت عائشة، تلاحظ أن التاء ساكنة، فدل على أن الفعل ماض، دل على أن الفعل ماض، لأنه لحقته التاء، تاء التأنيث الساكنة، خرج بها تاء التأنيث المتحركة، وخرج بها التاء التي من أصل بنية الكلمة. فتلاحظ في قالت أنها لزمة السكون، قالت عائشة. فرشت دارنا، تلاحظ أن الفعل ما زال ماضيا، لكن الأول مبني للمعلوم، وفرشت الثاني هذا مبني للمجهول أو لما لم يسمى فاعله، لما لم يسمى فاعله. ثم نبه بأنها ساكنة في أصل وضعها، يعني في أصل وضعها مع الفعل، وإلا فقد تتحرك لغرض التخلص من التقاء الساكنين، وذلك إذا جاء مثلا بعدها حرف ساكن ومنه الألف، الألف حرف ساكن، الألف حرف ساكن، فإذا كانت التاء ساكنة وجاء بعدها حرف ساكن اضطررت للتخلص من التقاء الساكنين بتحريك الأول. لكن هل هذا التحريك أصلي أو عارض؟ عارض، لغرض التخلص من التقاء الساكنين. إذ قالت امرأة، إذ قالت امرأة، الأصل إذ قالت امرأة، لكن لما اجتمع الساكنان تخلصنا من التقاء الساكنين بتحريك التاء، وهذا التحريك عارض وليس أصليا. ومثله قالت اخرج عليهن، قالتا أتينا طائعين، لأن قالتا دخلت عليها ألف التثنية، دخلت عليها ألف التثنية. وتلاحظ المصنف هنا والشارح رحمه الله في المثالين الأولين فصل بين التاء والحرف الساكن الذي بعدها، وجاء بالثالث قالتا للدلالة على أنه قد يدخل أيضا في الفعل الماضي نفسه وتلتحم بالتاء، قالتا ليس بين التاء والألف فاصل، وتتحرك سواء اتصلت بها أو انفصلت عنها. كذلك مما يميز على ما يميز الفعل الماضي تاء الفاعل، تاء الفاعل سواء كانت مضمومة أو مفتوحة. فتقول مثلا نجحت إذا كنت تتكلم عن نفسك، هذه التاء ماذا تسمى؟ تاء الفاعل، ليست تاء تأنيث، إنما تاء المتكلم، تاء الفاعل. نجحت، هذه التاء لا تدخل إلا على الفعل الماضي. أو كانت مفتوحة إذا كان الخطاب للإناث، أو كان إذا كان يقصد المخاطب. نعم، نجحت، وهذه تسمى تاء الفاعل، نجحت ونجحت، هذه تسمى تاء الفاعل. إذن من علامات الفعل الماضي قبوله تاء التأنيث الساكنة وتاء الفاعل، تاء الفاعل سواء كانت مضمومة أو كانت مفتوحة سيعطيك نتيجة الآن مفيدة. نعم. ومما تقدم يتبين لك أن علامات الفعل التي ذكرها المؤلف على 3 أقسام. أولا قسم يختص بالدخول على الماضي وهو تاء التأنيث الساكنة. نعم، ونضيف على ذلك تاء الفاعل سواء كانت مضمومة أو مفتوحة. وماضي الأفعال بالتامز وسم بالنون فعل الأمر إن أمر فهم. نعم. والثاني وقسم يختص بالدخول على المضارع وهو السين وسوف. والثالث وقسم يشترك بينهما وهو قد. نعم. وقد ترك علامة فعل الأمر وهي دلالته على الطلب مع قبوله ياء المخاطبة أو نون التوكيد، نحو قم نعم. واقعد
واكتب وانظر، فإن هذه الكلمات الأربع دالة على طلب حصول القيام والقعود والكتابة والنظر، مع قبولها ياء المخاطبة في نحو قومي واقعدي، أو مع قبولها نون التوكيد في نحو اكتبنا وانظرن إلى ما ينفعك. انظرن، نعم، وانظرن إلى ما ينفعك. هو الشارح بعد أن ختم بهذه النتيجة ذكر علامة الفعل المضارع، أو عفوا ذكر علامة فعل الأمر لأن المصنف لم يذكرها، فقال علامة فعل الأمر علامتان مجتمعتان لا بد أن تجتمعا، هي دلالته على الطلب مع قبول ياء المخاطبة أو نون التوكيد، أو نون التوكيد، وهاتان العلامتان لا بد أن تجتمعا. ابن مالك رحمه الله يقول في ألفيته: والأمر إن لم يكن النون محل فيه هو اسم نحو صهو حي هل. فقال إذا تخلفت علامة من هذه العلامات فهو يخرج عن فعل الأمر، أن يدل على الطلب، وأن يقبل النون، نون التوكيد ونون النسوة أو ياء المخاطبة، فلا بد من اجتماع هذين الأمرين. فإن تخلفت العلامتان معا فليس فعل أمر. إن تخلفت العلامة، يعني لم يدل على الطلب ولم يقبل التحاق النون أو ياء المخاطبة، فهذا ليس فعل أمر، ابحث عنه في أي قسم من الأقسام. فمثلا قام لا يدل على الطلب فتحكم بأنه ماضي، لكن إن قيل قم فهو دال على الطلب وهو طلب القيام، وأيضا يقبل ياء المخاطبة قومي أو نون التوكيد، يقبل ياء المخاطبة مثل قومي، أو يقبل نون التوكيد قمنا أو قمنا للنساء، فهذا يدل على أنه فعل أمر. إن تخلفت هاتان العلامتان فليس فعل أمر. طيب إن تخلفت علامة قبوله النون ودل على الطلب فيكون اسم فعل أمر. قال: والأمر إن لم يكن النون محل فيه هو اسم، يعني اسم فعل، نحو صح وحي هل. صح تدل على الطلب وهو السكوت، طلب السكوت، لكن هل تقبل النون؟ لا تقبل النون، فتكون اسم فعل، فتكون اسم فعل. وقل مثل ذلك في اسم فعل الماضي واسم فعل المضارع، إذا دل على المضي ولم يقبل علامة الفعل الماضي فهو اسم فعل ماضي، مثل هيهات. وإن مثلا قبل علامات أو دل على الحال والاستقبال لكنه لا يقبل علامة الفعل المضارع فهو اسم فعل مضارع، مثل أف، يعني أتضجر، فهو يدل على ما يدل عليه المضارع لكنه لا يقبل علامة الفعل المضارع، لا يقبل سوف ولا يقبل السين ولا يقبل لم، فيكون اسم فعل مضارع. فإذا القاعدة أنه إن دل على الطلب ولم يقبل النون فهو اسم فعل أمر، مثل صح. إن دل على الماضي لكنه لا يقبل علامات الفعل الماضي التي مرت معنا فهو اسم فعل ماضي. إن دل على الحال أو الاستقبال، يعني ما يدل عليه المضارع لكنه لا يقبل علامات الفعل المضارع فهو اسم فعل مضارع، وهكذا. إذن علامة الأمر أن يجتمع فيه علامتان: الدلالة على الطلب، وأيضا قبول الياء، ياء المخاطبة، أو نون التوكيد ونون النسوة. نعم، هذا يعني ما يتعلق بعلامات الفعل. هنا بعض الأسئلة وبعض التمرينات وهي مهمة أيضا للتطبيق. الحرف. قال رحمه الله: الحرف. قال المصنف: والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. قال الشارح: وأقول يتميز الحرف عن أخويه الاسم والفعل بأنه لا يصح دخول علامة من علامات الاسم المتقدمة ولا غيرها عليه،
كما لا يصح دخول علامة من علامات الأفعال التي سبق بيانها ولا غيرها عليه. ومثاله من وهل ولم، فهذه الكلمات الثلاث حروف لأنها لا تقبل ال ولا التنوين، ولا يجوز دخول حروف الخفض عليها، فلا يصح أن تقول المن، ولا أن تقول من، ولا أن تقول إلى من، وكذلك بقية الحروف. وأيضا لا يصح أن تدخل عليها السين ولا سوف ولا تاء التأنيث الساكنة ولا قد ولا غيرها مما هو علامات على أن الكلمة فعل. نعم. المصنف رحمه الله لما انتهى من بيان علامات الاسم وعلامات الفعل التي يتميز بها كل منهما، ذكر علامة الحرف. مر بك أن علامة الاسم وعلامة الفعل وجودية، يعني توجد مع الاسم وتوجد مع الفعل. أما علامة الحرف فهي علامة عدمية، فعلامته أنه لا يقبل شيئا من علامات الاسم ولا من علامات الفعل. الحريري رحمه الله يقول في منظومته: والحرف ما ليست له علامة فقس على قولي تكون علامة. معناها أنه ليس له علامة يختص بها كما سبق بيانه. وذكر الشارح هنا بعض الأمثلة، وأنه لا يمكن أن يقبل الحرف مثل من، هل، لم، لا يمكن أن يقبل علامة من علامات الأسماء ولا أن يقبل علامة من علامات الأفعال، سواء كانت يعني هذه الأفعال ماضية أو مضارعة أو أفعال أمر. إذن علامة الحرف عدمية، أنه ليس له علامة، ليس له علامة. هنا تمرين في هذه الصفحة لعلنا إن شاء الله نطبق عليها الآن حتى يعني يكون تطبيقا لما سلف. في الثاني قال: اقرأ يا شيخ. ضع في المكان الخالي. اقرأ يا شيخ. نعم. تمرين: أولا الثاني يا شيخ، الثاني، اقرأ الثاني. الثاني. نعم. ثانيا: ضع في المكان الخالي من كل مثال من الأمثلة الآتية كلمة يتم بها المعنى، وبين بعد ذلك عدد أجزاء كل مثال ونوع كل جزء. نعم. ألف: يحفظ فراغ الدرس. ما الكلمة المناسبة هنا؟ هو سيطبق على أقسام الكلمة ونوع كل قسم منها، وأيضا يريدنا أن نطبق علامات يعني كل من هذه الأنواع. فيحفظ الدرس. الطالب، هو طلب منا أن نضع الكلمة ثم نبين بعد ذلك عدد أجزاء كل مثال. كم أجزاء هذا المثال؟ يحفظ الطالب الدرس. ثلاثة أنواع أو ثلاثة أجزاء. ثلاثة أجزاء. ما نوع الجزء الأول؟ يحفظ. وما نوعه من أنواع الفعل؟ مضارع. والجزء الثاني لأننا نتكلم في الإعراب نقول فاعل أو مفعول به، ويريدنا أن نتكلم في أقسام الكلمة. اسم. وتلاحظ أنه قبل ال وأسند إليه الفعل، ولم يذكر علامة الإسناد لكنها من علاماته، من علامات الاسم. والدرس اسم أيضا. طيب، في باء. فراغ الثور الأرض. طيب، يحرث أو حرث، كلاهما جائز. يحرث باعتبار الحال، وحرث باعتبار الماضي. هل هذا فعل أو اسم أو حرف؟ فعل. حرث أو يحرث. ولو طبقنا عليها علامات الأفعال وعلامات الأسماء وجدنا أنها تقبل علامات الفعل ولا تقبل علامات الاسم. فيحرث لا يمكن أن تقول اليحرث ولا يحرث ولا في يحرث، لكن نطبق عليها علامات الأفعال. قد حرث، قد يحرث. ثم تريد أن تميز، لأن قد تدخل على الماضي وتدخل على المضارع، فتدخل علامات خاصة. فأدخل مثلا عليها علامة من علامات الماضي، ألحق بها تاء التأنيث الساكنة،
هل يمكن أن تقول حرثت الثور؟ عفوا يحرثت، لا يمكن، لا يمكن، لا يمكن أن تقول يحرثت، نحن على مثال يحرث. طيب أدخل عليها مثلا سوف يحرث، فتميز عندك نوع الفعل وهو أنه فعل مضارع، وقس على ذلك، وقس على ذلك، ولعلكم إن شاء الله تجيبون عليها، لعلكم تجيبون عليها. نعم. الإعراب. الإعراب قال المصنف رحمه الله: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. نعم. المصنف رحمه الله بعد أن فرغ من أقسام الكلمة وبيان نوع كل قسم وعلامة كل نوع من هذه الأنواع، شرع في المقصود وهو الإعراب والبناء، ليدخل بك إلى موضوع التركيب وموضوع يعني مواقع الكلمات ومواقع الإعراب وتغير العوامل وتغير يعني أحوال أواخر الكلم. وبدأ بالإعراب لأن الإعراب هو الأصل في الأسماء. قلنا إن الاسم يعني يقدم لشرفه، والأصل في الاسم ما هو؟ الإعراب. الأصل في الاسم أن يعرب، ثم بعد ذلك البناء، وهو أصل في الأفعال وفي الحروف. وبعض الأفعال قد يعرب وهو الفعل المضارع، والبقية مبنية. أما الإعراب فيكون في الأسماء، ولا يدخل على الأفعال إلا في الفعل المضارع في بعض الأحوال. لهذا المضارع قد يكون معربا وقد يكون مبنيا، لهذا سمي مضارعا، لأنه أشبه الاسم من وجه وأشبه الفعل من وجه. والبقية الأسماء الأصل أنها معربة، وهنالك أسماء مبنية. فإذن الأسماء الأصل فيها الإعراب ويدخلها البناء. وأما الأفعال فالأصل فيها البناء، وقد يعرب الفعل المضارع فيخرج عن البناء، وقد يبنى مع أخويه. وكذلك الحروف فالأصل فيها أو هي مبنية بإطلاق. نعم. قال الشارح رحمه الله: وأقول الإعراب له معنيان، أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. أما معناه في اللغة فهو الإظهار والإبانة. تقول: أعربت عما في نفسي إذا أبنته وأظهرته. نعم. فمعنى الإعراب في اللغة الإظهار والإبانة. تقول أعرب عن نفسه أي أبان عن نفسه. ومنه أيضا التغيير، يقال أعربت معدة البعير أي تغيرت. طيب، إذا جمعنا بين هذه المعاني اللغوية التغيير والإبانة، فهل للمعنى الاصطلاحي تعلق بهذين المعنيين؟ الجواب نعم. وما من معنى اصطلاحي إلا ويبقى له أصل لغوي يدور عليه. ولهذا الفصل بين المعنى اللغوي والمعنى الاصطلاحي ليس صحيحا، وما كان يعني يدعو إلى الفصل بينهما إلا المعتزلة، حتى يسوغ لهم التأويل ويسوغ لهم الخروج بالمعنى عن أصله اللغوي. فأما يعني جماهير أهل العلم فإنهم لا يفصلون بين المعنى اللغوي والمعنى الاصطلاحي. الصلاة عندك مثلا أقوال في الاصطلاح، وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. ولو بحثت عن معناها اللغوي وجدت أنها تعني الدعاء. تعود إلى المعنى الاصطلاحي ومعنى الصلاة، تجد أن الصلاة من أولها إلى آخرها قائمة على الدعاء. ولذلك العلماء يقولون الدعاء نوعان: دعاء المسألة ودعاء العبادة. دعاء المسألة ودعاء العبادة. فالصلاة دعاء عبادة. هنا التغيير، نحن قال في الإعراب هو تغيير أواخر الكلم، وقلنا إن من معاني اللفظة في اللغة التغيير، وأيضا الإبانة، لأنه لا يمكن أن تبين عما في نفسك إلا إذا أعربت.
ما أدري من الفاعل من المفعول من تقصد، أنت قد يكون في ذهنك شيء لكنك لم تبن في كلامك فتضع العلامة في موضعها الحقيقي وتضع الجملة في موضعها اللائق بها حتى تبين عما في نفسك وتبين لنا من الفاعل ومن المفعول به ويعني المعنى الذي تريده. لذلك قالوا الإعراب فرع عن المعنى، فهو إبانة، لكنها الإبانة الأولى عن المعنى الأول. أما المعاني الثانوية من حصر أو إشارة إلى معنى من المعاني أو تخصيص فهذه تكون في دراسة أحوال هذه التراكيب من حيث التقديم والتأخير والتعريف والتنكير والحذف والذكر، وقس على ذلك من أنواع الأساليب التي مجالها دراسة علم البلاغة. نعم. وأما معناه في الاصطلاح فهو ما ذكره المؤلف بقوله تغيير أواخر الكلم إلى آخره. والمقصود من تغيير أواخر الكلم تغيير أحوال أواخر الكلم، ولا يعقل أن يراد تغيير نفس الأواخر، فإن آخر الكلمة نفسه لا يتغير، وتغيير أحوال أواخر الكلمة عبارة عن تحولها من الرفع إلى النصب أو الجر حقيقة أو حكما. نعم. هنا الشارح رحمه الله يبين مراد المصنف ويبين أن المقصود بتعريف النحاة تغيير أواخر الكلم ليس التغيير الحرفي الذي قد يفهم وهو أن يعني يتغير نفس الحرف، وإنما المقصود أن يتغير حالها، وهي التي تسمى بالأحكام الإعرابية الأربعة: الرفع والنصب والجر أو الخفض والجزم. هذا المقصود، أنه يتغير حال آخر الكلمة فتستوجب علامة من العلامات، وليس المقصود بها أن يراد تغيير نفس الأواخر. هذا يعني من التنبيهات المهمة. نعم. ويكون هذا التحول بسبب تغيير العوامل من عامل يقتضي الرفع على الفاعلية أو نحوها إلى آخر يقتضي النصب على المفعولية أو نحوها، وهلم جرا. نعم. وقد بينا معنى العوامل وأقسامها وما يتعلق بها، فهي المؤثرة في الحكم الإعرابي. العوامل هي المؤثرة في الحكم الإعرابي، لذا سبق أنه لو هدم مبدأ العامل أو ما يسمى بنظرية العامل هدم النحو كله. المراد هنا بقوله تغيير أواخر الكلم، ما المراد بالكلم هنا؟ المراد به الاسم المعرب، والمراد به الفعل المضارع فقط، أما البقية فتدخل في البناء. نعم. مثلا إذا قلت حضر محمد فمحمد مرفوع لأنه معمول لعامل يقتضي الرفع على الفاعلية، وهذا العامل هو حضر. نعم. فإن قلت رأيت محمدا تغير حال آخر محمد إلى النصب لتغيير العامل بعامل آخر يقتضي النصب وهو رأيت. فإذا قلت حظيت بمحمد تغير حال آخره إلى الجر لتغير العامل بعامل آخر يقتضي الجر وهو الباء. وماذا يسمى الاسم في كل هذه الأحوال؟ نعم، معرب. أحسنت، معرب. لماذا؟ لأنه تغير آخره بتغير العامل الداخل عليه. لذلك بعضهم يقول الإعراب هو تغير أواخر الكلمات بتغير العامل أو العوامل الداخلة عليه. فلما دخل عليه عامل يقتضي الرفع قال محمد، ولما دخل عليه عامل يقتضي النصب قال محمدا، ولما دخل عليه عامل يقتضي الجر قال محمد. هذا يسمى الاسم المعرب، يعني المتغير آخره، ويقابله ماذا؟ المبني الذي يلزم حالة واحدة كما سيأتي إن شاء الله. ثم سينبه الشارح الآن على معنى التحول حينما قال لا يعقل أن يكون المقصود بالتغير هو نفس آخر الكلمة، يعني نفس الحرف، وإنما يتغير حاله من رفع إلى نصب إلى جر. تفضل يا شيخ. وإذا تأملت في هذه الأمثلة ظهر لك أن آخر الكلمة وهو الدال من محمد لم يتغير، وأن الذي تغير هو أحوال آخرها،
فإنك تراه مرفوعا في المثال الأول، ومنصوبا في المثال الثاني، ومجرورا في المثال الثالث. وهذا التغير من حالة الرفع إلى حالة النصب إلى حالة الجر هو الإعراب عند المؤلف ومن ذهب مذهبه. وهذه الحركات الثلاث التي هي الرفع والنصب والجر هي علامة وأمارة على الإعراب. ومثل الاسم في ذلك. نعم، هنا نبه على مسألة وعلى قضية نحوية، وهو هل التغير يعني أو هذا الذي أوجب التغير أو الذي يجعل المرفوع مرفوعا والمنصوب منصوبا والمجرور مجرورا، هل هذا يسمى إعراب يعني معنوي أو إعراب لفظي؟ يعني هل الحكم هو المؤثر؟ نقول الرفع والنصب والجر والجزم، فيكون الإعراب المعنوي. طبعا العامل في ذلك معروف ما هو، لكن هل الإعراب هو هذه الأحكام أو ألقابها وعلاماتها؟ فمنهم من يقول إن الرفع والنصب والجر والجزم هو الإعراب، ومنهم من يقول علامات هذه الأحكام هي الإعراب، يعني الحركات، الحركة الأصلية وما ينوب عنها. أنصار القول الأول يعني هم من يقول بالإعراب المعنوي، وهم القائلون بأن الإعراب هو الحكم، وأنصار القول الثاني هم أنصار الإعراب اللفظي، فيقولون الإعراب ليس في هذا الحكم وإنما في علاماته. فعندك الرفع وعندك الضمة، الإعراب عند اللفظيين ماذا؟ الضمة، والإعراب عند المعنويين والقائلين بالإعراب المعنوي الرفع، والضمة تكون ماذا؟ تكون علامة، والإعراب يكون بالحكم، لذلك يسمون الرفع النصب الجر الجزم أحكام، ويسمون الحركات علامات أو ألقاب. فهو يشير إلى هذا، الشارح يشير إلى هذه القضية. الإعراب المعنوي نصره بعض النحاة مثل أبو حيان رحمه الله صاحب التفسير البحر المحيط، وهو من جلة النحاة. والإعراب اللفظي نصره ابن مالك رحمه الله صاحب الألفية، فهو يقول أن الإعراب في الحركات. أبو حيان مثلا يقول الإعراب في الحكم، وهذه علامات دالة على ذلك الحكم. ومن العجيب أن أبا حيان وابن مالك قل أن يتفقا، بل بينهما صراع دام رحمة الله عليهم أجمعين، واختلافات ونقاشات، بل أحيانا لمز فيما بينهم. هذا يحصل كما حصل مثلا بين ابن حجر والعيني، مثله ما حصل بين أبي حيان وابن مالك رحمة الله عليهما. الأقرب والله أعلم هو ما ذهب إليه ابن حيان، أو عفوا أبو حيان. ابن حيان هذا في الأدب، فأبو حيان رحمه الله هو من ذهب إلى أو من نصر هذا القول، وهو أن الإعراب في المعنى وفي الحكم، وأن هذه علامات دالة على ذلك الحكم. نعم. ومثل الاسم في ذلك الفعل المضارع، فلو قلت يسافر إبراهيم فيسافر فعل مضارع مرفوع لتجرده من عامل يقتضي نصبه أو عامل يقتضي جزمه. فإذا قلت لن يسافر إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع إلى النصب لتغير العامل بعامل آخر يقتضي نصبه وهو لن. فإذا قلت لم يسافر إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع أو النصب إلى الجزم لتغير العامل بعامل آخر يقتضي جزمه وهو لم. نعم، لما انتهى من الاسم أو يعني ما يتعلق بالاسم المعرب، بين لك أن أيضا من الأفعال ما هو معرب وهو الفعل المضارع، فهو يتغير آخره بتغير العوامل الداخلة عليه. قلت لكم سابقا إن من هذه العوامل ما هو لفظي سواء كان قياسيا أو سماعيا، ومنها ما هو معنوي.
وسنطبق على الفعل المضارع الآن في قوله هنا يسافر إبراهيم، يسافر إبراهيم، ما العامل الذي جعل الفعل المضارع هنا مرفوعا؟ قالوا هو التجرد، والتجرد هذا أمر معنوي، أمر معنوي. وبعضهم قال لأنه بني على أصله، والأصل في الكلام المعرب هو الرفع، فعلى كل حال ليس لفظيا، ليس لفظيا. لكن حينما دخل عليه لن، قال لن يسافر، هل تغير آخره؟ تغير من الرفع إلى النصب. العامل لفظي أو معنوي؟ لفظي، وهو حرف لن، وهو حرف لن. وتنتقل معي إلى الجزم، لم يسافر، تغير حال يسافر من الرفع إلى الجزم لأنه دخل عليه جازم وهو العامل لم. تغير الفعل المضارع هذا من الرفع إلى النصب إلى الجزم، هل يجعله معربا أو يجعله مبنيا؟ يجعله معربا، ولذلك سمي مضارعا لأنه يشبه الاسم من وجه ويشبه الفعل من وجه. لكن إذا لحقت به بعض العلامات مثل نون التوكيد، نون النسوة، فإنه ماذا؟ فإنه يبنى، إنه يبنى. طيب، لماذا قلنا في المضارع رفع ونصب وجزم ولم نقل جر؟ لأن الجر من خصائص ماذا؟ الاسم، كما أن الجزم أيضا من خصائص الفعل، والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. هذا من بيوت الألفية. هنا أيضا بقي جزء في التعريف حتى نختم إن شاء الله بالبناء. قال لفظا أو تقديرا، لفظا أو تقديرا. المصنف رحمه الله لما قال لفظا أو تقديرا يقصد بها هذه العلامات، أنها قد تكون ملفوظة وقد تكون مقدرة. فبعض الأسماء وبعض يعني أنواع الفعل المضارع لا يمكن أن تظهر عليه العلامة. السؤال الآن المصنف لما قال لفظا أو تقديرا يقصد به العلامات. الشارح يقول إنه ذهب إلى الإعراب المعنوي، صح؟ هذا الكلام صحيح أو غير صحيح؟ صحيح، ذكره الشارح، قال إنه من أنصار الإعراب المعنوي أي بالحكم. في قول المصنف لفظا أو تقديرا إشكال، لأنه يقول الإعراب هذا قد يلفظ وقد يقدر، فهل ينصب كلامه على الحكم أو على اللقب والعلامة؟ على ماذا؟ على العلامة واللقب. فإذا قد يكون في توجيه الشارح يعني إشكال من أنه من أنصار أن يكون من أنصار القول، يعني أن المقصود الإعراب المعنوي، لأنه لو كان من أنصار القول المعنوي فحالة الرفع أمر معنوي ولا يحتاج إلى أن نتكلم عن علاماته. لكن حينما خص العلامات بأن منها ما يكون لفظا ومنها ما يكون تقديرا دل على أنه يجعل الإعراب في اللفظ الظاهر وفي العلامة. فالإشكال هنا طبعا هذه قضية المفترض أن لا نتناولها، لكن لأن الشارح هنا وجه كلام المصنف على الحكم، ولفظ المصنف يدل على أنه من أنصار الإعراب اللفظي، فالله أعلم يعني في حل هذا الإشكال. لكن حتى يعني لا ننساق خلف بعض التوجيهات من غير أن نحققها، قد إذا حققناها نقول إن كلام الشارح صحيح، وقد نقول إنه ليس دقيقا. نعم. واعلم أن هذا التغير ينقسم إلى قسمين، لفظي وتقديري. فأما اللفظي فهو ما لا يمنع من النطق به مانع، كما رأيت في حركات الدال من محمد وحركات الراء من يسافر. نعم، ممكن أن نضع له ضابطا، وهو ما كان آخره حرفا صحيحا، أي ليس بحرف علة. حروف العلة معروفة، ما هي؟ 3 أحرف: الألف والواو والياء، والبقية حروف صحيحة. فما كان آخره حرفا صحيحا فإنه يقبل هذه العلامات لفظا وتنطق، تكتب وتنطق.
أما إن كان آخره حرف علة فإن العلامة تقدر عليه، وقد تظهر مثلا في بعض الأحوال كما سيأتيك، مثلا قد يمتنع الضم والكسر ولكن لا يمتنع الفتح. نعم. وأما التقديري فهو ما يمنع من التلفظ به مانع من تعذر أو استثقال أو مناسبة. نعم، هذه الموانع الثلاثة، إما تعذر أو استثقال أو مناسبة. لو تنتقل معي إلى التقسيمات الأخيرة، الأول والثاني والثالث، لأنه سيحصر لك الأمر ويعطيك النتيجة. نعم، ننتقل لها. نعم. الأول فما كان آخره ألفا لازمة تقدر عليه جميع الحركات للتعذر، ويسمى الاسم المنتهي بالألف مقصورا، مثل الفتى والعصا والحجى والرحى والرضا. هذا هو النوع الأول، وهو الاسم المقصور مما يقدر عليه العلامة، الاسم المقصور. وضابطه ما كان آخره ألفا لازمة لا تنفك عنه، فهذا تقدر عليه جميع الحركات، والعلة هي التعذر، يتعذر أن تظهر عليه هذه العلامات. نعم. ثانيا، الثاني وما كان آخره ياء لازمة تقدر عليه الضمة والكسرة للثقل، ويسمى الاسم المنتهي بالياء منقوصا، وتظهر عليه الفتحة لخفتها، نحو القاضي والداعي والغازي والساعي والآتي والرامي. نعم، ما كان آخره ياء لازمة يسمى الاسم المنقوص. أما ما كان آخره ألفا، سواء كانت هذه الألف ممدودة أو مقصورة، فإنه يسمى الاسم المقصور، الاسم المقصور، مثل الفتى والعصا، تلاحظ أنها ألف مقصورة وألف ممدودة، وتسمى يعني الجامع بينهما أنها ألف لازمة، هذه تقدر عليه جميع الحركات للتعذر. بين بعد ذلك أن ما كان آخره ياء لازمة تقدر عليه علامتان، وهما الضمة والكسرة. لماذا تقدر؟ للثقل. فتقول مثلا جاء القاضي ومررت بالقاضي، لا يمكن أن تقدر الضمة في الأولى ولا الكسرة في الثانية. جاء القاضي، القاضي فاعل مرفوع حكما، ما علامته؟ علامته الضمة، لكن هل يمكن أن تظهر؟ ستظهر بشيء من الثقل، القاضي، فلذلك امتنع لأجل هذا الثقل. مررت بالقاضي ستظهر لكن بنوع من الثقل فتمتنع للثقل. لكن الفتحة، رأيت القاضي، الفتحة بطبعها خفيفة، فيمكن أن تظهر على الياء المنقوصة. إذن الألف المقصورة والممدودة تسمى الألف اللازمة، والمختوم بياء لازمة يسمى ماذا؟ يسمى الاسم المنقوص، تظهر عليه الفتحة لخفتها، وتقدر عليه الضمة والكسرة للثقل. نعم. الثالث، ثالثا وما كان مضافا إلى ياء المتكلم تقدر عليه الحركات كلها للمناسبة، نحو غلامي وكتابي وصديقي وابني وأستاذي. نعم، هذه تقدر عليها الحركات لاشتغال المحل بحركة المناسبة، أي لأجل مناسبة ياء المتكلم، فهو ينسب إلى نفسه غلامي، كتابي، صديقي، ابني، أستاذي. إذا أضاف إلى ياء المتكلم فإنه يقدر تلك الحركات، يعني الاسم المضاف إلى ياء المتكلم تكون جميع الحركات مقدرة عليه، لكن ما العلة؟ لحركة المناسبة. طيب، والألف اللازمة تقدر عليه جميع الحركات، لماذا؟ للتعذر. والياء اللازمة الذي هو المنقوص تقدر عليه الضمة والكسرة للثقل، وتظهر الياء لخفتها، حتى لو لم تظهر الفتحة لا إشكال. لو قلت رأيت القاضي يكفي، أصلا مفعول به، إذا وقفت وسكنته لا إشكال.
لا إشكال. هذا ما يتعلق بالإعراب. ما يتعلق بالإعراب عرفنا معناه لغة، وعرفنا معناه اصطلاحا، وعرفنا ما الذي يكون معربا، وهو أنه الاسم المتمكن سواء كان أمكن أو غير أمكن، يعني المنصرف وغير المنصرف كلاهما معرب، ويخرج به غير المتمكن الذي هو المبني. وعرفنا أن الإعراب يكون في الأفعال في ماذا؟ في الفعل المضارع وحده. وعرفنا متى تقدر ومتى تلفظ هذه العلامة أو هذه الحركة أو هذا اللقب على الإعراب. نختم بالبناء يا شيخ. قال رحمه الله: البناء. قال الشارح: ويقابل الإعراب البناء، ويتضح كل واحد منهما تمام الاتضاح بسبب بيان الآخر. وقد ترك المؤلف بيان البناء ونحن نبينه لك على الطريقة التي بينا بها الإعراب، فنقول: للبناء معنيان، أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. فأما معناه في اللغة فهو عبارة عن وضع شيء على شيء على جهة يراد بها الثبوت واللزوم. وأما معناه في الاصطلاح فهو لزوم آخر الكلمة حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال. نعم، هو الشارح رحمه الله استدرك هذا الباب وهو البناء، لأن المصنف الذي هو ابن أجروم لم يذكره، فأضافه للفائدة. عرف البناء لغة وهو عبارة عن وضع الشيء على الشيء، ومنه بناء البيت ومنه أي بناء، حتى البناء المعنوي تقول أبني على ما سبق، فهو وضع الشيء على الشيء على جهة يراد بها الثبوت واللزوم. ثم انظره في التعريف الاصطلاحي، ستجد أن التعريف الاصطلاحي أيضا مبني على التعريف اللغوي. خذ عندك قاعدة في العلوم كلها، لذلك تجد دائما في العلوم التعريف لغة التعريف اصطلاحا، ليس هذا فضله، وإنما لأثر المعنى اللغوي في حركة المعنى الاصطلاحي، وهو مؤثر حتى في الترجيح أحيانا. حتى في الترجيح يكون من يعني عوامل الترجيح أن تنظر إلى أصله اللغوي إذا تعذر توجيه المسألة. نعم. وذلك أولا كلزوم كم ومن السكون، ثانيا وكلزوم هؤلاء وحذام وأمس الكسر، ثالثا وكلزوم منذ وحيث الضم، رابعا وكلزوم أين وكيف الفتح. ومن هذا الإيضاح تعلم أن ألقاب البناء 4: السكون والكسر والضم والفتح. وبعد بيان كل هذه الأشياء لا تعسر عليك معرفة المعرب والمبني، فإن المعرب ما تغير حال آخره لفظا أو تقديرا بسبب تغير العوامل، والمبني ما لزم آخره حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال. نعم، عرف المبني اصطلاحا قال: لزوم آخر الكلمة حالا واحدة يثبت عليه لغير عامل ولا اعتلال. وقال لغير عامل ليخرج به ما يعني يكون عامله مقدر أو يكون محذوفا، مثل المفعول المطلق مثلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. فأين العامل هنا؟ العامل محذوف مقدر، أي أحسنوا إحسانا، فيخرج بذلك الاسم الملازم للمفعولية. وبعد ذلك مثل ببعض الأمثلة، مثل بكم ومن في لزوم السكون حالة واحدة، ومثل بهؤلاء وحذام وأمس في لزوم حالة واحدة وهي الكسر، وأيضا مثل بلزوم منذ وحيث في لزوم حالة واحدة وهي الضم، ومثل بلزوم أين وكيف حالة واحدة وهي الفتح. ثم قال: تعلم من ذلك أن ألقاب البناء 4، لم يقل أحكام، لأن الأحكام
هي الرفع والنصب والجر والجزم، والألقاب والعلامات هي السكون والكسر والضم والفتح. لماذا بدأ بالسكون؟ لأنه الأصل في البناء. ابن مالك رحمه الله يقول: وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكن، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث، والساكن كم. أعيد البيت أو البيتين: وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكن، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم. ثم مثل لك على هذه الثلاثة: منه ذو فتح وذو كسر وضم. قال: كأين، هذا في الفتح. بعدها قال: وأمس تمثيلا على الكسر، وحيث تمثيلا على الضم. ثم قال: والساكن كم، أتى بها بطريقة الإسمية لأنه الأصل في البناء، لأنه الأصل في البناء. ثم بعد ذلك قال: لا يعسر عليك معرفة المعرب والمبني، فإن المعرب ما يتغير حال آخره لفظا أو تقديرا بسبب تغير العوامل، أما المبني فيلزم حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال. ولذلك تجد حتى في التركيب أن المبني يلازم حالة واحدة. مثلا لو أخذنا ما يبنى على الكسر: هؤلاء، ضعها مرة مرفوعة وضعها مرة منصوبة ومرة إيش؟ مرة مجزومة ولا مجرورة؟ هؤلاء، لكن هل هي اسم أو فعل؟ اسم، إذا لا يدخلها الجزم، فمرة مرفوعة ومرة منصوبة ومرة مجرورة. تقول: جاء هؤلاء، هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل رفع فاعل. طيب، هاتها مرة منصوبة: رأيت هؤلاء، لزمت حالة واحدة في الرفع وفي النصب. طيب، أعرب هؤلاء. نعم، رأيت فعل وفاعل، وهؤلاء نعم في محل نصب مفعول به. ومررت بهؤلاء، هؤلاء اسم مجرور بالباء وعلامة جره، أو نقول اسم إشارة مبني. إيش رأيكم؟ نقول اسم مجرور بالباء أو نقول اسم إشارة مبني؟ ما تقول اسم مجرور إلا إذا كان معربا، إنما تقول اسم إشارة توصفه ثم تضعه في المحل. اسم إشارة مبني هكذا في المبنيات: توصفها ثم تضعها في المحل، توصفها ثم تضعها في المحل. أما المعرب فمباشرة تقول اسم مجرور. عرفنا الآن؟ وحتى ما تقول هؤلاء فاعل، تقول اسم إشارة مبني على الكسر في محل. رأيت هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل نصب مفعول به. هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل جر بحرف الجر. أظن الوقت انتهى بالدقيقة، ساعتان. هذا ما يتعلق بعلامات الاسم وعلامات الفعل وعلامة الحرف. ثم دخلنا في الإعراب والبناء تأسيسا وتمهيدا للأبواب القادمة. الأبواب القادمة كلها تبنى على معرفة الإعراب والبناء، فأرجو مراجعة ما درسناه الليلة حتى بإذن الله يسهل علينا المشي في الأبواب القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم فيما قلنا وفيما سمعنا، وأن يعلمنا وإياكم ما ينفعنا، وأن ينفعنا ما علمنا، وأن يزيدنا علما وعملا وهدى وتقى. والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.